متوعدين احنا ندش عليه. راح بسيطة بسيطة، كل شيء الله يعوض يا جماعة. اليوم هوا قوي. والله ما نقدر نتحمل قسم بالله، اغراضنا بوسطها. ما ادري يا ابو معاذ، انا حالي حالكم، راكب وياكم، ايش فيك؟ حالك مالك اغراض بهوا يا شباب. تبوسهم. خذها مني خذها مني والله بالعقل. لا كل تدبير منه، كل تدبير منه. راح بسرعة تلحق اشوف وين هف يا راح. طبعا انت مبسوط في جريمة وفي اغراض طاح، مبسوط انت ما عندك مشكلة، بس جوالك انا من تحت راسي. اقول امشي عساك لك ولا غرفة على اليمين مسترخي فيها. عمي يمين كنت وياك يعني هاي صاحي انت، الاغراض وين؟ الاغراض وينهن؟ دقيقة دقيقة، وش اغراض السيارة؟ صار عندنا هوا. ايوه بعدين طاروا بدون ما ادري. طيب السيارة وين؟ حال السيارة وين؟ انا شفتها انا ويش جد والله، وين طحن فيه؟ روح نشوف وين همه، وين طحن؟ شفت الطريق اللي فيه زي المفرق. ايوه مفرق، شو المفرق؟ يوم وقفنا قبل محطة مشينا، بعد ما مشينا محطة.